هاي الاجواء شوفوها عندنا. هاي بالثلج، بالثلج، شوفوا الثلج. طبعا خلونا فيديوهات راح نسوي جديدة وفلوقات جديدة هنا بالمانيا. شوفوا الثلج. اخوان اللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك، واللي ما يعرف قناة خليه يعرفها ونشروها، الله يحفظكم. اي واحد تعرفون نشروها القناة له طهية، بعثوها سواء على السناب شات لو على التيك توك او على اليوتيوب كمان همينه. فالله يحفظكم، خلوكم وياي، تحياتي لكم، تصبحون على خير.